من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم، وكان عندي واحد الالم ما نقولش لكم عليها في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض اللي غادي نقول لكم دابا، فما عليكم غير بهاد الوصفة، ديروها بعينكم مغمضين غادي تخلصوا نهائيا. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ارتفاع درجات الحرارة، الزكام، العطس، الحمى الشديدة، فهاد الوصفة هذه غادي تخلصكم من السعال الحاد، غادي تحيد لكم الضيق في التنفس، وكتدير حتى المناعة، يعني كتقوي لكم المناعة. فكيف ما قلت لكم غير جربوا هاد الوصفة غادي تهناو وغادي تشكروني عليها. بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو هذا لاكبر عدد ديال اللايكات باش يوصل كثير كثير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولينا الاجر وليكم، والله يشافي الجميع. بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو الوصفة ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول مكون اللي غادي نحتاج اللي هي عشبه غنية عن التعريف اللي هي عشبه الشيبة. بزاف الناس ما كيعرفوهاش، ولكن اكثر ديال الناس كيعرفوا هاد العشبه هادي. انا غادي نخلي لكم الاسماء ديالها هنا في صندوق الوصف اولا في الفيديو ان شاء الله. فكما كنعرفوا ان الشيبة غنية عن التعريف وكنستعملوها في بزاف ديال الاستعمالات، surtout حنايا في المغرب فكنستعملوها في الشاي ديالنا المغربي، ونتيجتها رائعة، كتسخن لنا الجسم ديالنا. وبالنسبة للفوائد ديالها في هاد الوصفة هذه فهي غنية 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 بجميع الفوائد اللي كتكون غادي نبغيوها في هاد الفصل هذا، surtout الناس اللي كيعانيو من السعال، من الم الصدر، من ضيق في التنفس، من ارتفاع درجه الحرارة، من الناس اللي عندهم الزكام، اللي كيعطسوا بزاف، اللي عندهم الحمى الشديدة. فهاد الوصفة هذه غنية عن التعريف وغادي تعطيكم نتيجة رائعة رائعة رائعة. غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير اللي غادي نحضروا بها هاد الشيبة هذه. اول حاجة هنايا غادي ناخذوا واحد الكاسرونه كما كتشوفوا، وغادي ناخذوا هنايا هاد العشبه ديال الشيبة كيف ما كتلاحظوا. غادي ناخذوا هنايا هاد العشبه ديال الشيبة اللي كتكون بطبيعة الحال مغسوله ومنشفه. كناخذوا هنايا واحد الاوراق ماشي بزاف، غير اللي غادي يكفيونا في هاد الوصفة هادي. ناخذوا هنايا واحد الكمية من الماء غادي نوضعوها هكا على الشيبة. ودابا مباشرة غادي نديروا هاد الاوراق ديال الشيبة اولا هاد الاعراج ديال الشيبة فوق النار اللي تكون متوسطه، ماشي مهيله وماشي مجهده. كنخليوها واحد 5 دقائق حتى كتغلى لينا مزيان، وعاد غادي ندوزو لتتمه الوصفة. هنايا غادي ناخذوا كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذوا هنايا الليمون اولا الحامض. فالليمون او الحامض كنحضروا معكم بزاف في هاد الوصفات حيت نتيجته رائعة وكيصفي لينا الدم ديالنا، كيصفي لينا الدم ديالنا من السموم. وكيف ما كنعرفوا ان الليمون فهو غني عن التعريف ونتيجته خطيرة خطيرة، نتيجته هائلة للجسم ديالنا، غير الناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو. ففيه واحد المادة اللي كيف ما قلت لكم كتحيد لينا السموم من الجسم. غير في الصباح الا فقنا ودرنا واحد الكاس ديال الماء دافي اولا ساخن واحد شوية، وكنديروا واحد نصف ليمونه هكا معصره في الماء وكنشربوها، فعنده فائدة كبيرة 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 للجسم ديالنا. حتى الوجه ديالكم ما كيبقاش فيه يعني هكا نماش ولا كلف وداكشي، كيصفي لينا الوجه ديالنا وكيصفي لينا الذات ديالنا من الداخل. فالليمون عنده كيف ما قلت لكم فوائد زوينة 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 للجسم ديالنا. كيف ما كنعرفوا دابا كيف ما قلت لكم عندنا هنايا الليمون الاخضر والليمون الاصفر. فإلا توفر عندكم هذا الليمون الاخضر كيف ما قلت كنقول لكم انه عنده واحد الجهد في الجسم ديالنا، كيساعدنا اكثر في هذه الوصفة، كيعطينا نتيجة اكثر. الا كان متوفر فديروه، الا ما كانش متوفر بطبيعة الحال غادي نستعملوا هذا الليمون الاصفر حتى هو نتيجته رائعة. صافي هنا كيف ما قلت لكم غادي ناخذوا هذا الليمون هذا اولا الحامض، غادي ناخذوا منه واحد النصف ليمونه. هانتوما كيف ما كتلاحظوا هنا غادي هاد البذور. على هذا الشكل. غادي ناخذ القلب ديال هاد الليمون هذا. كما كتلاحظوا هنايا زولت ليها هذوك البذور ديالها. كما كتلاحظوا الخليط ديالي ديال الشيبة اولا منقوع الشيبة ها هو كيطبخ ليا دابا. ضروري ما عليا غير نطفي عليه مباشرة المحلول ديالنا، فكنضيفوه وكنكونوا محيدين منه المكونات. هاي كيف ما كتلاحظوا. راه مازال ساخن، ومباشرة ملي كنضيفوه فوق هاد الحامض هذا، مباشرة ملي كنضيفوه ضروري ما نضيفوا له هاد المكونات اللي غادي نوريكم دابا، حيت مكونات رائعين وضروريين في هاد الوصفة هذه. والمكون اللي غادي نضيف اللي هو القرنفل او المسمار، فهو غني عن التعريف ومعروف بالنتيجة ديالو اللي غادي نحصلوا عليها بالنسبة للناس كيف ما قلت لكم اللي كيعانيو من الاعراض اللي ذكرت لكم، اعراض اللي كتجينا بكثرة في هاد الوقيته هذه. فبزاف الناس كيعانيو من هاد المشاكل ديال السعال وديال الالم الصدر وضيق في التنفس وارتفاع درجه الحرارة والالم اللي كتكون في الجسم ديالنا كامل. وهنايا بالنسبة للناس ايضا اللي عندهم جهاز المناعة ديالهم يعني ضعيف بزاف، فهاد الوصفة هذه كتقوي عفوا لهم جهاز المناعة وكتنقي ايضا الجسم ديالنا. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا غادي نوضع هنايا القرنفل اولا المسمار. بطبيعة الحال ما غاديش نوضعو على هاد الشكل هذا، يعني ما غاديش نوضعوه هو هكا ما مدقوقش اولا ما مطحونش. غادي كتلاحظوا معايا القرنفل اولا المسمار هنايا عندي مطحون كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذ فقط راس ملعقة، ما غاديش نقويو، غادي ناخذ راس ملعقة كنضيفوها هكا كنحركو. هنايا كما قلت لكم المحلول ديالنا فهو سخون، ضروري هاد المكونات ما نضيفوهم والمحلول ديالنا سخون. المكون الثاني اللي غادي نوضع في هاد الوصفة هادي كيف ما كتلاحظوا اللي هي القرفه اولا الدارسين، فهي معروفة بالقرفه اولا الدارسين في الدول العربية. هنا غادي نحتاجوا واحد الكمية من القرفه. هنايا بالنسبة للناس اللي عندهم هاد القرفه اعواد فيضيفوا منها تقريبا قد هكا. وكيف ما كنقول لكم المحلول يكون ساخن. وبالنسبة للناس اللي ما متوفرش عندهم هاد القرفه فغادي نوضعوا قرفه مدقوقه اولا مطحونه، غادي نوضعوا منها واحد الكمية. هنايا كنفضل هاد القرفه مطحونه حيت كتعطينا نتيجة احسن. وبالنسبة للقرفه فحتى هي كنوضعوا منها غير واحد الكمية اللي هي بسيطة او لا قليله، فحالها فحال القرنفل، ما كنوضعوش كمية اللي هي كثيرة. وكنخلطوا بطبيعة الحال هاد المكونات. كيف ما قلت لكم المحلول ديالنا خصو يكون ساخن باش نديروه. صافي كنخلطو مزيان. مباشرة هنايا انا غير حيت كنسجل الوصفة باش بقيت فيها هاد المدة، يعني كنوريكم المكون وكنشرح لكم، اما نتوما تكونوا حاطين المكونات، يعني ملي كيسخن لكم داك المحلول فكتكبوه مباشرة وكتوضعوا المكونات وكتمشيو للمكان ديالكم اولا البليصه ديالكم اللي كتنعسوا فيها اولا الفراش ديالكم ديال النوم، كتمشيو مباشرة وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبة لهذا المحلول كيفية الاستعمال ديالو فهي جد سهلة وبسيطة كيف ما كنقول لكم دائما، حيت المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعية، مكونات اللي كتخلصنا من مشاكل اللي كاينين في هذه الفترة هذه. ما نقولش لكم النتيجة اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه، يعني. غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطيين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعة الوصفة فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجة مضاعفه. هنا بالنسبة للوصفه ديالي كما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعة الحال، وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم، وغادي تبقاو مغطيين فما تنوضوش. حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعة الحال. هاد الوصفة كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجة وما كتخدمش معنا، يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجة. المهم ديك الساعة نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفة، هي جد سهلة وبسيطة وكتعطينا نتائج رائعة كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد، ديروا لي like باش هكا تعمل فائدة على الجميع وكلشي يستافد كيف ما قلت لكم من هذه الوصفة. وبسلامه عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله، تبقاو على خير.